أنا البارحة جاهد على الفكر والهجاز بجو خلا ما فيه بدو والزراحة تفكير والضيق والوسواس من الضيق جر الصوت في راس الألحى. أنا البارحة جاهد عن الفكر والهجاس بجو خال ما فيه بدو وسراحة لعب في نية التفكير والضيق والوسواس من الضيق أجر الصوت في راس الألحى أجر اللحن والصوت في مكار القرناء ونفسي لبدع الشعر والقاف طماحة يقولون جزل الشعر ينبع من الإحساس يترجم شعور القلب والفكر مصباحة وانا الشاعر اللي لا تضايق وحس حاس سبح بالبحر يوم نل البحر سباحة عسى الله يعينك لما ذا عن ناس ولا يا وجودك لما ما بمسباح وجود السجين اللي طواها العنا والياس عليها القصص وتاو وسقوه للساحة بعد من عدم عنده شعوره وكل إحساس دفع ليتيم وجاه الحين ذباح حوالي شهر والوضع عندي ترى من حاس ألا وعذاب اللي جفت عينه الراحة أبخ في ضيقتي وتعوذ من الوسواس ولكنها بانت بوجهي وفي الضاحة أنا في المدن ما عاد لي يا عرب مجلس ونفسي بوسط المدن ما هي بمرتاحة لي جيتها قالوا على مكعس ما باس ألا ليت سجن المدن لي أعلن سراحة لي جيتها قالوا على مكعس ما باس ألا ليت سجن المدن لي أعلن سراحة أبى أبعد وأسجر رجل وأدفع هواها الراس وأدله ضمير جاير الوقت قد لاح أبى أسجر رجلي وسط رضم به البسباس وريح الخزام ونفل فيه فواح توا ما زهرك لمهب لهنس ناس علاج الجريح اللي ما دامت له افراح من البعد يشفق له وياتي له العساس يجيها العصر والصبح ليجلى عمراح على درب وضع ما قناها ردي الساس قناها الرجال الليل الامجاد طماحة على ايمانها ويسارة
عاشق لانهم حراس على هالمودة يا اشلع صوت بصياح عليهن ودب الصوت في علي النبراس حذف عمة العيون ترفع وطياحة هذا المنظر اللي بنتنا ومسهل النوماس هذا المنظر اللي يشفي القلب وجراحة حموها بحتى سيف بالمعدف الحساس يا كم فارس الرواح كم انقطع مرواحة الله لو وقيسي ترى ما له اي قياس وعليها كتبت بيوت تطرب على الساحة وفيها ما غبط لا ذهب ولا الالماس ولا هني التاجر المليار بارباحه ولا هني التاجر المليار بارباحه